السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ اليوم صور لكم فيديو من العرافيل، من المساتشي، من الحمر. ولد الباحث تعال قلت ليش ما تثبت ايديك؟ هاي اريد اثبتها اليوم هيك، اظل لازمها وايد اللي حرك. اذن هلالاتي اليوم راح نطلع لكم الطيور كلها، البيض والحمر، ويمن نطلع هاي نطلع لكم الفرخان، نطلع وياهم شوية خيطيرة. نطلع شوية نطي نكيد، مو كل يوم نطيرهم وندق بيهم. ماكو شي اليوم، لا صيد لا شو اسمه. شوفوا هاي 24 ساعة فوق، لا ترى تبيض لا ترى تسوي شي. الزوجة صار لها قد تلزم حلة وما تبيض. هذا من ياكل. هذا الفرخ بوندل. هاي للايت بيضة هسوها بطل. هاي قمشناها وقصيناها حتى ما عندنا طوير، قصيناها حتى نزوجها له، بس ما تطير بس قصي ما نطيرها. شباب خل اعلمكم شغلة يعني تستفادون منها والله. هذا وين يطب هنا. شوفوا هذا الهلالات، شوفوهن هذا، شوفوا هلاله، هلال وطوق قهواي بس طوقه صغير. هذا طالع خندق. شوفوا هلالاتين، شوفوهن هذني الثنين. خل اعلمكم شغله شلون تطلعون هيجي. شوف هسه ذني ما بيهن هلالات كوبيين، شوف هسه بيها هلال. اذا تريدون تطلعون هلالات ترس الراس مثل ذني، هسه اعلمكم شلون. وان شاء الله تستفادون منه. شباب شوفوا ذني، شوف هاي شلون بس هلال نارنجي، شوفها شوف. هسه هاي الطيرة بس هلال نارنجي، تجيب هاي الطيرة الهلال نارنجي وتجيب لها فحل طاقة حلو، ننزلها هاي نرجعها مبيضة. هسه هاي بس شوية اذا التصوير مو واضح، بس خل اعلمكم شلون. بس هذا الطاقة نارنجي، شوف تجيب لها طاقة
تجيب لها طاق رارنجي مثل هذا. شوف الطاقة ايش عرضها، شوفوا شوف ايش كبره طاقة، طاقة عريض. تجيب لها طاق حلو يعني حيل حلو. هسه هذا مو هذا ما زوج انا على هذا مثل هذا. تجيبوا لها طاق مثل هذا وهلاله هيك صغيروني، يعني هسه راويكم مثل الهلال شلون هيك فد هلال صغير حتى لو مثل هذا. شوف مثل هاي هلالها هيك صغيروني. تجيب لها هلال مثل هذا طاق بس كالطاق وهلال، شوفوا مثل هذا طاقة وهلال شوية. تزوجها على ذيك الطيرة ام هلال، يذبن لك هلال طاق وهلال ترس الراس. ترات يذبن طاق وخندق مثل ذني، بس هذن ابوهن مو حلو، ابوهن طاقة مو كبير، ما ذب طاقة كاملة. شوفوا هسه هاي، شوف هذا طاقة شلون، هذن الزوجون. شوف هذا هو مثل هذا، تجيب لها هلال صغير تزوجين يذبن لك طاق وهلال ترس الراس. اكو ذني الهلالات غاليات، انا طلعت زوج مثل ذني، بس ذني طاقتي كاملة. واحد مات والثاني بعته بواحدة ب50,000، امهن مشتريها ب10,000 انا، امهن جوا كان راويتكم اياها. شوف هسه هذا بس هلال، هذا اللي قاعد يطارد، هذا هي امه. هسه هذا الفحل طاقة هلال اسود، شوفوا هذا الفحل هلال اسود، هذا اجيب له طيرة مثل ذنيكه. شوفوا هسه هاي ديك اللي قاعد تاكل، هاي طيرة طاق وهلال. تجيب له طيرة مثلها تزوجها يذبن لك طاق وهلال نفس هذا، يذبن على هذا الطير ما يذبن على ذاك الهلال. هيك شوف هسه هذا الفحل يذبن على هذا الهلال ما يذبن. اكو هواي يبيعون هلالات بس هلال، يعني طيرة فحل بس هلال يبيعون هواي. والله شغلة تفيدكم، يعني اذا يريد واحد يطلع طاقة وهلال ترس الراس يجيب مثل ذني ويطلع. حتى لو بالفيس تنشرون اريد طيور بس هلال، هواي عندها ناس تبيع، كربلة هواي يبيعون وبكيفكم. اكو هلالات قهوائي، هلالات سود، هلالات رارنجي، هلالات حمر، بس هلال حلو. شوفوا شلونه يطلع ترس الراس، شوفوا ادي هذا ابو طوق احمر اذا مو طالع برا. شوف هلاله شلونه، شوفوا هلاله. والله هذا الفحل بواحده ابو طاق احمر طاني فيه 50 ابو طاق وهلال. شوفوا مثل هذا يصيرن بس هلال، تشتري الزوج هذن هلال نصلي. شوفوا هذن هلال نصلي، يعني الهلال يمن يزقن هلال، ما يزقن نص هلال هيك، يعني هلال مو ترس الراس وما ادري شنو، يزقن على هذا الهلال. لك طيور بس هلال سوريات اعتقد هن ما ادري شو اسمهن، تزوجهن على طاق وهلال يذبن لك طاق وهلال ترس الراس. وهذن الطيور ذن طواقي، هذا طاق اخضر، طاقة خضار. ذن رصاصيات زوجات. بعد شو تريدون شكلكم؟ هلا اعلمكم على الطيور تترحم. شوفوا هسه، شوفوا هاي الطيرة، شوفوها، شوف طاقها، طاقها خضار عميد. شوفوا هلالها ايش قد مثل، شوفوا هلالها ايش قد صغير، شوف طاقها، شوف الزواجة تحت. شوف فحلها شلون، شوف هلالها فحل في طاق صغير هذا. شوفوا هذيك الطيرة هلالها صغير، وهذا الفحل. هاي يزوجها على ذاك، يذبن الطوق مال ذيك والهلال مال هاي، لازم يذبن هلال مال هذا، يعني حتى لو يزقن لك هلال صغير ويذبن لك واحد مثل هذا وهلال مثل ذيك، بس طوق يطلعن طواقة وهلالات، بس طواقتهن تخبل. شوف ذن طواقة صفر،
تشوفونها؟ لاني شرخت. هذا الفحل، هاي الطيرة بس اذا فرخت معدلات. كنا قهوايات. الطيور كلها تاكل. شوف هذا حني، الطيور كلها تاكل، كلها جوعانة رب العالمين. خلي ذبل هناك، نخليه يطلع من البراجة حتى طير لكم اياها كلها، البيض والحمر. هاو شباب هسه صار بس خلى طيارين كلين وصار لكم اياه. بعدك بالبراجة فاهم؟ هاي الطيور كلها ممكن عندنا بعدك وبالحلات. خلي قاعد اصور لكم يعني حتى السنة واضحة، بس ان الشمس بي عليها ما يصير النور. شباب بس سوينا لايك للفيديو اللي نزله، لا تحبون اشتراك بالقناة، لا تريدون تشاركوا المقطع، بس اهم شي اللايك، يعني نسوي لايك حتى يشوفون المقطع، حتى لما توصل الاشعارات توصل. ولا البارح يقول لي تصيرك مو ثابت ما ادري شلون، ترى انا ما عندي هاي ستان وما ادري شنو اصور بيه، ترى مصور بيدي اني، شلون اثبت لك الشاشة؟ خله بس اصور لكم الفرة. شوف هذا زاجي، شوفوا كله بس شوفوا. هلا حطيتهم حتى يصيروا محطاطهم حلو. خلنا نصور لكم اياها من يحطك. خلي ذبنا هيك حتى ينزل.
شوف شلون حطه شوف. شباب بس خلينا ننزل نفتح الباب حتى نطلع الفرخات. هاي الفرخات حاطينهن خبز ما اقدر اطلعهن. شباب شوفوا، اذا طلعت الفرخات والله يتمرضن، يعني عوش الطير ويتمرض. شوفوا حطوا له بس خبز ودخن، حطوهن الصبح دخن والعصر خبز. الطير بعد لا يتمرض ولا ينضرب. الكطيور حتى لو ملقحة تنضرب. شوفوا هذا رخته صدق. هذا الرخته اللي عندنا هنا فرخ البارحة على المغرب طار ودق بالسما وراح ضاع وقع. والله علامات الطير يسوي حتى 40,000. شباب شو تحبون نسوي لكم فيديوهات تكتبون لنا واحنا نسوي ان شاء الله. اذا جانا صيد هاي اصور لكم اياه ونشرح. وماكو صيد هالايام، قادم من الطير من الصيد قليل من عارف شنو. كان الصيد هواية، كنا كل يومين نكمش. اول يمكن قبل اسبوع مسجيت، اخير شي كمشنا 3 2 حمر وقهوادي الابيض بعناهن ببلاش. احنا الصيد نبيعه ما نبقي، يعني ذن طول كله ربع فرق. شباب احنا نطلع فرخات، يعني انا ذن فرخات جوا الحمر وفرخات جوا البيض. الفرخات اللي نطلعهن ونريد نبيعهن انا اشارككم اياهن بالقناة، لانك ولد يقولوا لي اذا عندك فرخات بيع لنا اياهن وما ادري شلون، هو انا نشارككم اياهن بالقناة اذا ردنا نبيع فرخات. يلا شباب راح وصلنا من نهاية المقطع، وان شاء الله اذا اجى صيد هاي نصور لكم اياه. في مالك.